الخاص. يعطيك الصحة يا ميمتي. الجمعة كاملة برامجنا الكل بالاشتراك مع ياغورت ديليس، مشكور اللي فكرنا باش نكرموا أمهاتنا. الفقرة الموالية نتصورها اليوم بتكون عندها نكهة خاصة، على خاطر فما des duos، كل ضيف باش يغني هو والوالدة نتاعو في فقرة سمع صوتك. ضيوفي الأربعة يغنيوا، حتى جوال يغني، تبقى الأمهات. نديو تراب حسان. حسان، أمك تغني ولا؟ والله أمي en fait تغني شوية، وشاركتني حتى في الكتيبة نتاع أغنية يا ولدي، هي كتبتها معايا. والصوت شنو حوالو؟ تو تشوف. اي تو نشوفوا توا حسان وجميلة. مدام تقرب الميكرو. اي غنيت قبل مع حسان ولا ايه؟ غنيت قدام العباد ولا قدام العباد هكا أول مرة؟ أنا وياه. معناتها أول مرة. أول مرة الجمهور العريض. أيوه. ابعثونا الموزيكا. يا ولدي يا عزيز عليا، نحبك ديما قريب ليا، يا ولدي يا نور عينيا، تفكرني وطل عليا. رضعتك عندي وسهرت عليك ليالي، على خاطر ولدي بعت النوم الغالي، يا روحي يا أغلى ما عندي، وحياني المولى وشفتك تجري قدامي، حتى في نومك أنا نحير عليك، وماذا بيا تحكي علي بيك، في صورك أنا سهرت عليك، يكبر ولدي ونفرح بيك، يا ولدي يا عزيز عليا، يا ولدي يا نور عينيا، يا ولدي يا عزيز عليا، يا ولدي يا نور عينيا. برافو. لا والله bravo bravo bravo. يظهر لي فما حاجة يمكن السادة المشاهدين ما فوتنوش بها، اما ملي بدا البرنامج وجميلة وحسان شادين يدين بعضهم مكبسين. شوفوا كيف ملي بدا البرنامج وهما شادين اليد في اليد. تو اسمع، هو اللي مكبش فيك ديما هكا؟ ديما. اي خاطر ما نسكنش بحذاها، donc بالحق حبيت نشكرك سامي، خاطر ونشكر l'émission اللي ça nous a permis de se voir ونقعدوا مع بعضنا هكا الوقت هذا الكل. هو au fait الفكرة يمكن مش هو انك تراها، على خاطر مازلت باش تراها بقدره ربي ان شاء الله. اي ان شاء الله قرن، علاش لا؟ اما يمكن الفكرة واللي يمكن تنجم تشكر البرنامج وديليس اللي فرصة باش كلكم تقولوا لامهاتكم قداش تحبوهم. non justement هي الفكرة. Oui exactement. وانا نحبك امي قدام الناس الكل، قدام تونس الجمهورية، وكما قلت لك voilà merci. ونعاود نقول لك سامي اللي grâce الليلة، grâce l'émission توا هذيك وديليس والناس الكل اللي شاركت في l'émission هذايا، قول لهم ميرسي، خاطر قعدنا برشا وقت مع بعضنا وانا مش مستانس، donc voilà merci merci. فيصل وزينة. زينة نحب الصوت يشرقع. زينة نحب الصوت يشرقع. زينة برافو. أهلا. من بعد نشوفوا النتيجة من غير ال playback شنو باش يخرج من صوت. أنت زينة حسيت روحك غنيت بالباهي ولا؟ حسيت روحي غنيت بالباهي. بالباهي، يعطيهم عليك. تصفيق على زينة، تصفيق على زينة. أوه It's my pleasure to introduce جوال كرهته but فيكي. كرهني سامي، نحبك. يزيني يزيني منك، يزيني منك. وبالحق نحب ديليس. تو كل يوم باش نعمل كعبتين يوغورت. عايشك، جبت امي هنا، thank you، يعطيك الصحة. كان بالحق تحبوا تفرحوا بجوال، normalement لازم نقولوا فيكي. فيكي. هو المدة الأخرى، thank you very much. هو المدة الأخرى معناتها جوال رقد شوية، فبالتالي باش رجعت فيه الروح جبنا له أمه من أمريكا. يا أخي ريتو كيفاش تنعوش ورجع جوال نتاع العالم، ريتو كيفاش رجع. زعما شكون ينجم يجي يغني توا؟ فيصل الزين، باسم ومنجية. محلاها كلمة. كي نغني ونقول يا حافظ كان الجملة ذيك. كملي انت يا امي، كملي انت. انت كملي. جمعت فيها معاني عظمى. جمعت فيها معاني عظمى، فيها الحب وفيها الرحمة، فيها الحب وفيها الرحمة، في الغصرة يتفرد همي كنا دي ونقول يا أمي. برافو. مانيش حافظها. قبل ما نشوفوا كوارث، قبل ما نشوفوا الحقيقة اللي يمكن تكون جميلة، اللي يمكن تكون جميلة للغاية، أنا فما حاجة يظهر لي مش معقول، وأنا نعديو جمعة كاملة وإحنا نحكيو على الأم ونكرموا في الأم، وفما غنية أنا تظهر لي اللي هي حقيقة تمثل الأم على الآخر. ست الحبايب. لا، ست الحبايب، ماما زمانها جاية. والله باهت فيكم. هيا فما غنية أنا يظهر لي معناتها ما يجيش ما نحطوهاش جمعة كاملة وإحنا نحكيو على الأم وما نحطوهاش. على البو يعني. شكون؟ يا مندي الغالية عديتها يمكن 3000 مرة، جوال بركة غناها 7 مرات يمكن. نورت لي الدار ياما. لا باهي بشوية، خلينا نسهل لكم شوية، غناية مش تونسية. أمي ثم آخر يوم. لا، مارسيل خليفة. مارسيل خليفة. مارسيل تعرفش كيفاش ترى إجا فيصل بسام حسان، ترى إجا وخلينا نجربوا حطوا إلى خبزي أمي، ترى إجا ترى إجا. ما عندناش خبز. حسان. ترى عملونا نحطوا الثلاثة هكا، نحطوا أصح واحد. كرة. أصح كوارجي. احنا انا وراك. لا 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 مش لا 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 مش معقول نعديو اسبوع على الام وما نسمعوش غنية مارسيل خليفة. انا نعمل العود. وانا القانون، انا القانون. انا القانون وهو يعني. مش معناه. جو باش توري لامك اللي انت تخدم لهنا معناتها. توا اش عندنا؟ The moment. The moment of truth. Voilà. Yes. صحيح. يا عزيز عليا نحبك ديما قريب ليا، يا ولدي يا نور عينيا، تفكرني وطل عليا. رضعتك عندي وسهرت عليك ليالي، على خاطر ولدي بعت النوم الغالي، يا روحي يا أغلى ما عندي، وحياني المولى وشفتك تجري قدامي، حتى في نومك أنا نحير عليك، وماذا بيا تحكي علي بيك، في صورك يكبر ولدي ونفرح بيك، يا ولدي يا عزيز عليا، يا ولدي يا نور عينيا، يا عزيز عليا، يا ولدي يا نور عينيا. برافو. اسمعني حسين، حسين تو انت معناتها tu es un professionnel وتعرف اللي حتى ما بين الفنانين المحترفين les duos صعاب. Bien sûr. هكا ولا لا؟ وباش خلي لهنا ما بين مع الوالدة اللي هي بالطبيعة هاوية، وتوا فهمنا الموهبة منين جاتك يا سي حسين. يعطيكم الصحة. بعد جانا ربي يفضلكم لبعضكم والله ما احلاكم معناتها، ما احلاكم ما احلاكم. انا راهو عندي برشا بعيد عليها، donc من اللي في جيت لتونس donc ديما بعيد عليها قرابة 8 سنين ولا ما. اي ما تروح كل شهر مرة؟ لا لا مش حتى مرة في الشهر. لا لا لا، في 3 شهور خاطر عروض وواحد وتلفزه وخدمه وتلفزه وكذا، donc بعيد عليها. Donc نشكر ديليس اللي جابت لي امي بحذايا. فيكي وجو نشوفوا شنو يعطيو without playback. Oh my god. Finish, bravo. Bravo. Bravo, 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 bravo. برافو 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 برافو. والختام كان مع بسام ومنجية. كلمة في فمي محلاها، كلمة في فمي كنادي ونقول يا أمي لا، كلمة في فمي محلاها، كلمة في فمي محلاها، كلمة في فمي كنادي قول يا أمي. نحب نعترف لك حاجة خاطر نعرف وقت باش تضرب فيني قدام العباد. الجمعة اللي فاتت وأنا قلت لك راهي دخلتي تلقى الملوخية تكبت فوق الغاز وأنا كذبت عليك قلت لك راهي قطوسة، فهمتني؟ هذاك أنا يا أمي، أنا قلتها تو ماكش باش تضربيني. ما الطفها كلمة جمعت فيها معايا أمي تقول تاخذ السنة الثانية. كلمة جمعت فيها معاني حرمة، فيها الحب وفيها الرحمة، فيها الحب وفيها الرحمة، راية فرد همي النادي ونقول يا أمي. يا بسام يا بسام يا بسام يا بسام. استنى. استنى استنى استنى، تو حتى امك ما سلمتش من المقعير نتاعك، حتى امك ما سلمتش من المقعير نتاعك، شيء في دمك حزينة. انا اليوم شفت مليح وانا نفهم في الموزيكا على الاخر على الاخر، والفقرة هذه طلعنا égalité، ما عندناش فائز، صفقوا عليهم الكل. ابعدوا الموزيكا. فقرة جديدة، قالوا لي عندنا فقرة جديدة، أما تشنشينا مش تشنشينا نتاع العادة، قال لك تشنشينا design، تشنشينا contemporaine شوية، أما فقرة اسمها تشنشينا. تشنشينا والله يضحك خاطر على الفيشات نتاعي مكتوبة تشنشينا old school وتشنشينا fashion. باهي، تشنشينا old school، خلينا نبداو بتشنشينا old school. قال لك على اللي يطير طار من الخطار، جناحه سود وقلبه نار، واللي يلقاها بردتي. على اللي يطير طار من خطار، جناحه سود وقلبه نار. عارف لو جيت وذي تعرفها من قبل، اقسم بالله العظيم تعرفها من قبل والله لا، باش تكون طلعتها يستحيل، اقسم بالله العظيم وراس ميمتي. صادق. هذه لقيت تشنشينه old school، نعمل واحدة fashion ولا واحدة old school؟ fashion fashion شيء fashion، تشنشينه fashion. باهي، على حيته لا يتحك ولا يتقرقش، وفي جرته الخطبة تتفرفش. خليقة ولا صناعة؟ شنو هو؟ فيسبوك. اوه شنو هو؟ فيسبوك. شنو مدام باش تهبلوني، منين تعرفها انت فيسبوك؟ صحيحه en plus. فيسبوك صحيحه باش شنو؟ تعرف يا اخي؟ لا تضحك لا تتكاد هكا. كيفاش تعرفها؟ لا تقصد ال mur، ال mur الحيط. انا نقول الطرح مبيوع. لا والله ما تعرفها، impossible. impossible تعرف كيفاش عرفتها فيسبوك؟ تصفيق على امي. ليه ما تعرف؟ ما حتى انا بيت، حتى انا بيت. اسمعني مادام ما نواصلوا مع ال fashion معك انت مثلا. fashion ولا old school؟ fashion مادام هي مشات، مادام ماشية في ال fashion ناجحة في ال fashion. شنو لها خويا؟ فيها اللي بالكرش وفيها اللي بلاش. تويتر. ما مادام في ال fashion خلينا نمشيو. فيها اللي بالكرش وفيها اللي بلاش، بلا بيها لما ما فماش. سهلة سهلة اللي هي يقول لك تلفزة facile. bravo. علي ما عندوش شعار توتي وصوته تقول صوت بافاروتي. عياد الحمروني. شكون؟ حسين الدوس. برافو. هاي نعملوا ضربة. موجود منه على كل لون وريحة، تنساه في القسم تاكل تريحة. ستيلو. شنو؟ ستيلو. شنو؟ ستيلو. ستيلو. برافو. صحيح امي قالتها ستيلو. زينة برافو. جماعة fashion قوموا نروحوا الاولاد. والله جماعة fashion على الاخر. علي في الشتاء بالجال ومهندم وفي سيدي رمضان يتبجح بشلغوم ومجرتل. باسم حمراوي. كيفاش عرفت؟ باسم حمراوي fashion على الاخر. علي يشعر باللقيد وموجود ياسر في العيد. فوشيكا. فوشيك ومش fashion برشا داير. علي اسمر وطويل ويخرج من فمه صوت الزرافه والفيل. شكون؟ فيصل الحضيري. شكون؟ فيصل الحضيري. شنو؟ شكون؟ فيصل الحضيري. فيصل الحضيري والجواب صحيح. اما الزرافه والفيل كيفاه هذه؟ ما فهمتش. مش عرفتها. اسمعني توا انت اسمر وطويل متفاهمين، اما يخرج من فمك كيفاش صوت الزرافه؟ ايوا. اما نعرف اصوات اخرين. والفيل؟ به في ال old school نلقى البقرة وبنتها، ذبحت البقرة وما سلختها، سلخت البنية وما ذبحتها، شكون البقرة وشكون بنتها؟ البقرة. العظمة والدجاجه. ها؟ العظمة والدجاجه. برافو مدام، العظمة والدجاجه، يعطيك الصحة. برافو من جاية، برافو. Old school ديما. علي عالي في العلالي، لحمه رخيص ودمه غالي. لا لا لا، اما نمشيو لحاجة اخرى، معناتها حاجة اخرى. فما شكون قال اللي احنا ما نتسهلكوش منها برشا، واخي الدنيا قامت وقعدت. زيت زيتون. زيتون، الزيتون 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 الزيتون، على خاطر عالي في العلالي، لحمه رخيص كيف تاكل، اما دمه غالي على خاطر الزيت غالي. باهي، هذا مانيش موافق جمله. حسيلو على لحمه في مغار، لا تنتن ولا تخضر. اللسان. اللسان. اي، اما ينتن اللسان على الاخر، معناتها غلط. اي، ثم عباد عندهم. هكا ولا لا؟ متفقين. باهي، اخضر في الارض واسود في السوق واحمر في الدار. التاي والسكر. الفحم، حشاك الفحم. تاي. الفحم. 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 لا لا، تاي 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 تاي. الفحم. باهي. اخضر من الاول. والله انا يظهر لي امي تعرفهم هذوك من كل. لا، امك تعرفهم، حتى ام حسين الدوس انا وقفت لي مخي مدام. فيسبوك. فيسبوك برجولية عالمية. مسكر بنفسي. نعرفوا دموع الحزن ونعرفوا دموع الفرح، الليلة عندنا دموع الحب. زينة، نعود مباشرة بعد الفاصل.